أيها المشاهد الكريم، لقاؤنا اليوم في موعظة نبوية ذات صبغة علمية متخصصة تحتاج منك لأن تفتح معي قلبك وتفتح معي فكرك، وأن تعيش الموعظة بأحاسيس ومشاعر متوقدة، حبا في رسول الله صلى الله عليه وسلم، وحبا في هديه، وحبا في مواعظه التي يتعلم منها الصغير والكبير، يتعلم منها الأدباء والحكماء في كل الدنيا. فإن الله سبحانه وتعالى قال عن نبيه: وكان فضل الله عليك عظيما. الله قال عن نبيه: وعلمك ما لم تكن تعلم، وكان فضل الله عليك عظيما. موعظة اليوم طابعها كما قلت علمي، هذا أولا. وأما ثانيا أنها جاءت من غير مسلم، رجل من أهل الكتاب جاء يسأل النبي صلى الله عليه وسلم عن متى يذكر الجنين، ومتى يؤنث الجنين، ومتى يكون الشبه، متى يكون الجنين في شبهه وفي صورته شبيه بأمه وأخواله، ومتى يكون الجنين في صورته وفي جيناته وفي مورثاته شبيها بأبيه وأعمامه. هذه أسئلة حملها إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حبر يهودي، وقال له: يا محمد، إني سائلك سؤالا لا يجيب عنه إلا نبي. فقال له رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: سل يا يهودي. فقال له الرجل: متى تؤنث المرأة، ومتى تذكر المرأة، ومتى يكون الشبه للأم والأخوال، ومتى يكون الشبه للأب والأجداد والأعمام. الرسول صلى الله عليه وآله وسلم تعامل مع هذا اليهودي في موعظة علمية. أولا، لم يأنف النبي من أنه يهودي، ولم يقل هو يهودي ونجس وهو يريد الإفساد في الأرض، ولكنه تعامل معه التعامل العلمي اللائق بالإنسان. فبدأ صلى الله عليه وآله وسلم يعطي للرجل مكانته كحبر أو كيهودي، وبدأ ينبهه قائلا له: يا يهودي، من كل يخلق، يعني هو يخلق أولا من ماء الرجل ومن ماء المرأة، هذا أولا. أما كونه يكون شبيها بأخواله وبأمه إذا سبق ماء المرأة. ثم ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم من العجب العجاب أنه ذكر صفة ماء المرأة فقال: هو ماء رقيق أصفر، وذكر وصف ماء الرجل وقال: هو ماء غليظ كذا وكذا. إذن الجنين يشبه أمه وأخواله إذا سبق ماء المرأة، ويشبه الجنين أباه ويشبه أجداده إذا سبق ماء الرجل. فإذا باليهودي يقول: صدقت، لا يعرف هذا إلا نبي. وأما بالنسبة للسؤال الآخر، وهو متى يكون الجنين ذكرا ومتى يكون الجنين أنثى، فإن هذا الأعرابي أو هذا اليهودي الرسول أجابه في الأولى فقال له: إذا علا ماء الرجل ماء المرأة، وإذا علا ماء المرأة ماء الرجل. في الرواية الثانية التي فيها السؤال عن نوع الجنين ذكر أم أنثى، الرسول صلى الله عليه وسلم قال: إذا سبق ماء الرجل أذكر بإذن الله، وإذا سبق ماء المرأة أنث بإذن الله. وهنا وقفة ضرورية
حتى لو لم يكن أمامنا وقت فلا بد أن أذكرها لأنها هي البيان. والإعجاز النبوي في الموعظة مما يؤكد أن على الدعاة أن يستعينوا بالإعجاز العلمي للقرآن الكريم وللسنة النبوية، وأن الموعظة لا تقتصر فقط على القبور. الموعظة ليست مكانها القبور، إنما مكانها الدنيا، لكي نوجه الدنيا إلى العبودية لله رب العالمين سبحانه وتعالى في معاملنا، في مختبراتنا، في أبحاثنا، في كل كائن من كينونات حياتنا. من المعلوم أن الجينات والمورثات 48 جين بيتكون منهم الجنين، 24 من الأم و24 من الأب. إذن عندنا 48 كروموسوم أو 48 جين أو 48 مادة تخليق. الجينات معلومة، الجين والجينوم وما إلى ذلك، كل هذه معلومة يعرفها الطلاب في مراحل التعليم الثانوي. فالرسول صلى الله عليه وآله وسلم أشار إلى إعجاز علمي بين في حديثه أنه بعد 1400 سنة سيقف العلم على هذا الإعجاز، بعد أن بقي المسلمون يبحثون في الحديث ولا يصلون إلى كنه الإعجاز فيه. فلما قال صلى الله عليه وسلم إذا سبق ماء الرجل، ومن المعلوم أن شارة الجنس، شارة نوع الجنين عند الأب هي إكس واي، وشارة الجنين ونوع الجنين عند الأنثى XX. فلما قال إذا سبق ماء الرجل، الماء المخصوص بالرجل هو واي، والماء المخصوص بالأنثى هو إكس. فإذا سبق واي من عند الرجل كان الجنين ذكر، وإذا سبق إكس الذي هو عند المرأة فعندنا 3 إكس، إكس عند الرجل و2 عند المرأة، وعندنا واي واحد فقط. وبذلك أجاب رسول الله صلى الله عليه وسلم في معجزة بليغة علمية وفي موعظة من النوع والعيار الثقيل يقف أمامها عقل العالم مشدوها يفكر كيف أحاط هذا النبي بهذا العلم الذي لم يكتشف إلا حديثا. إذن وقفنا وبينا لكم ما نسألكم فيه قائلين: هل استوعبتم بيان الموعظة النبوية في الفرق بين ماء الرجل وماء المرأة وعلاقة ذلك في إكس وواي بالعلوم العصرية في علوم الكيمياء؟ وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.